ravi de participer avec vous à cette table ronde sur donc les instruments financiers adaptés aux professionnels de l'automobile. Bien sûr, les questions qui étaient dans la discussion allaient tourner autour de l'économie de façon générale, du secteur automobile, de son importance, etc. Peut-être je voudrais parler de quelques fondamentaux économiques اللي هما لازمنا نديروا عندنا في مخنا بالكدا باش نجموا نقدموا نفهموا شنو اللي صاير ونجموا نصلحوا. Depuis 2011, on a un problème de productivité في تونس. On a un problème de croissance. هذا معناتها واضحة. On a un problème de PIB, de croissance du PIB, de création de richesse. Qu'est-ce qui s'est passé depuis 2011? On a augmenté les salaires sans augmenter la productivité. وهذاك bien sûr من الأول peut-être يتعدى. On a vu la consommation, la croissance en 2016, pratiquement en 2015 dans le marché automobile. ومن بعد بدا يتيح. وراهو التيحان نتاع المارشي automobile والباس نتاع لي فونت ما جاوش على خاطر احنا نقصنا في ليزوتوريزاسيون. ما تعرفوا كذا الكل. جاي على خاطر يا problème de pouvoir d'achat, il y a un problème de perte de pouvoir d'achat, il y a un problème de capacité à financer la maladie. Donc, t'as les ventes. D'une façon, c'est pas parce que le gouvernement a décidé que je t'achète 20%, c'est que t'achètes 20%, c'est que les ventes de façon automatique. T'as une baisse sensible du pouvoir d'achat, donc, on consomme de la même manière, alors qu'on ne produit plus. هذاك شنو اللي صار الامباكت على الدينار وصار الامباكت المشاكل اللي شفناهم الكل. دونك اللي ما نعرفش كان لاحظتوا انتم بالاول العام توا le dinar s'est apprécié par rapport au dollar légèrement disons et à l'euro légèrement il s'est apprécié اللي تعرفوا الكل علاش على خاطر la banque centrale elle a cassé les anticipations. L'augmentation اللي صارت تاع التيمم الاخرانيه اللي حتى حد ما كان يتصورها a cassé les anticipations. خاطر شنو اللي صار قبل les opérateurs économiques anticipaient على الباس نتاع الدينار تعرفوا تعرفوا قداش هو قاعد نتكلم ودونك dans leur intérêt لازمهم يبيعوا الدينار باش يشريوا des devises على خاطر الدينار هذاك اللي عندهم باش يتيح لهم ولا ils anticipent la baisse. دونك ندخلوا في الدوامه اللي ثم دوموند كبيره برشا على الديفيز وما ثبتش على الديفيز. دونك خلى اللي لو مارشي يمشي يتيح. L'augmentation brusque اللي حتى حد ما كان يستناها اللي صارت من البنك سنترال. Vous avez vu معناتها la vague de critiques اللي صارت وقتها de part de beaucoup d'opérateurs économiques وصارت une levée de bouclier كبيره وفي مجلس النواب. اما انا جو بونس معناتها c'était un bon choix وقتها à l'époque. La preuve اللي depuis la décision هذيك le dinar s'est stabilisé. علاش؟ خاطر il a cassé les anticipations. وهذا معناتها ما لازمش نساو علاش قوينا في الدقيقه. احنا ننساو عندنا في تونس مالوغوزمون on n'a pas une bonne mémoire. وقت عملنا لو باس لو بلان داجستمون ستركتوريل اللي بدا في 85 في براتيكمون في 95 وفي 11 سنه. قداش كان لو تي ام ام وقتها؟ علاش كان انا صغير وقتها كنت شكون سي احمد يذكر الرئيس الجمهوريه كان في 13%. داكور لو تي ام ام en 87 88 89 90 وقت كانت الدولة قوية وقت كنا نحكيو مع قلنا كان peut-être les gens آخرين pouvoir كان à 14% 13%. On l'oublie توا on est à 7,5. علاش؟ على خاطر راهو il faut avoir des taux d'intérêt réels positifs. معناتها c'est pas normal que l'inflation تبدا à 7 و le taux d'intérêt يبداو à 6. اش معناتها tu vas encourager les gens à dépenser. Il faut que les gens ne dépensent pas et épargnent. Donc si tu augmentes les taux d'intérêt, etc., c'est pour avoir cet équilibre-là. Donc هذا كله باش نقول علاش اللي راهو فما عندنا مشكلة كبيرة نتاع productivité, عندنا مشكلة نتاع croissance في تونس اللي لازمنا خاطر la voiture, c'est vrai, c'est important pour la création de richesse, etc. Mais ça reste quand même de la dépense اللي تعملها. Donc انت تحب tu dépenses وانت ما عندكش لي مويان ماكش قاعد معناتها تحب تعيش au-dessus de tes moyens ما تنجمش à un certain moment il y a un déséquilibre اللي هو موجود. جو سوي تو افي لو سيكتور وحنا لو سيكتور هذا سورتو لو فورميل نحبوا نعاونوه وحنا خدينا عده اجراءات باش نعاونوا لو سيكتور هذا باش نعاونوا لو سيكتور فورميل باش اون كومبا لو مارشي باراليل. خدينا دي ديسيزيون ميم بوليتيكمون كي نو سون با معناتها تري ابريسيي. كان واحد يخمم سور لو فولي بتيتر uniquement politique ou le volet pour satisfaire le maximum de personnes.
وخديناهم كمان خاطر اون اي كونسيون اللي لا ديسيزيون هذيك كانت اون بون ديسيزيون على خاطر الفالوتي كونتر المارشي باراليل وباش تمشي للناس اكثر المنظمين اللي هما يخلصوا في ليزامبو نتاعهم وما لازمش نشيدوهم ولازمهم يخدموا على رواحهم ولازمهم يربحوا الفلوس سي تو في نورمال. انا سوسيتي لازم نربح الفلوس باش نقدر نخلص العباد اللي نخدم معاهم باش نجي غانفيستي اكسيتيرا. ما با دو تو فيزيون راهو معناتها كومونيست معناتها سوسيتي ولا سوسيتي لازم تربح الفلوس باش تقدم سي تو سي ليجيتيم اي سي تو في نورمال. توا بارابور معناتها للفيوتور دونك معناتها نشوفوا راهو دون اون بيريود دو ديزون دو كريز ايكونوميك اللي عشناها راهو سي تو في نورمال كو لي فونت دو فواتور بس. زاد نرجعوا للميموار اللي عندنا رانا في 88 و 89 و 90 و 91 و 12 و 13 كلهم هذوما راهو لي زامبورتاسيون دو فواتور راهو كانوا ناقصين برشا. وقتاش تحسنت الامور؟ وقت البلاد ابارتي دو 95 مشى مع دونك مع لونيون اوروبيان وعملت لاكور والايكونومي تحسنت والستوك دو فيس طلع ل 130 يوم في عام 97 و 98 معناتها وقت الامور تحسنت ورجعت اكسيتيرا. وقتها il y a eu de la dépense où les gens ont consommé, etc., etc., etc. Donc, on garde le même comportement au niveau de blé. Quand il y a la croissance économique, qui m'a dit, il est présent de crise économique. Il y a une crise économique, ثم حاجه احنا ننساوها مش كان الديفيسيت كوميرسيال ثم سكي كون بلو غراف سي الديفيسيت دو لا بالانس كورونت دي بايمون وهذاك هو اللي ولا فيه مشكل كبير اللي هو ولا ابوبري عاملين كمان براتيكمون 11% دو بي بي اللي هو معناتها خطير وهذاك اللي يقلق معناتها لي زيكيليبر الفينانسيي ويقلق الكل. دونك لهنا لازمنا معناتها احنا اون فو بيان ديفلوبي لو مارشي اون فو بيان ديفلوبي لو مارشي اوتوموبيل ولي فونت ثم بارفوا معناتها des obligations qu'on a باش نجموا نتحكموا ان بو في الايكونومي تونيزيان باش نتحكموا في ليزيكيليبر ماكرو ايكونوميك. هذا هو اللي قاعد صاير وحنا قلت لك احنا نوت نيفو معناتها اون فو ايدي سو سيكتور. باهي توا بارابور للسويت اكسيتيرا بارابور بتيتر اللي قالوا دونك سي محمد على ليبراليزاسيون دو سيكتور. ما نعرفش احنا ليبراليزاسيون دو سيكتور الوغ كو معناتها ثم معناتها بروبليم قلت لك توا في ليتا اكتويل. C'est assez compliqué. Il faut voir, ça reste un poste de dépense, il faut savoir aussi l'accompagner. وثم حاجة أخرى زادة اللي احنا لازم نمشي ونحبوا احنا ندعموا الناس اللي تصنع في تونس. مش تقول لي سعيد باش تصنع وسعيد ولا نشوفوا ما نعرفش اللي كان صاير قبل par exemple la compensation malgré tous les défauts elle a permis de rendre l'industrie mécanique ou électrique, surtout dans les câbles électriques, premier poste d'exportation fait tout. 40% de nos exportations sont des îles. وفيهم برشا كابلري وانا نقرا ليوني بروميير في الرحمه ليوني شام خايم في كاب وهذه جات على خاطر اون اوبليغاسيون دو فير لا كومبونساسيون ما جو بارل ان بوبليك افيرتي دونك زيد نفسر معناتها دونك احنا كيف لهنا نحبوا نشجعوا اكثر لي مارك اكسيتيرا اللي قاعدين ils essayent donc de faire des projets de montage في تونس ولا كي سي دي مارك اللي قاعدين يعديو في في معناتها دي plutôt des commandes par rapport à des investissements etc pour des câbles pour des composants automobiles اللي واش في ما لازموش le marché c'est لازم نحلوه. je suis tout à fait d'accord pour peut-être d'autres marques mais il faut qu'il y ait معناتها des contreparties, il faut qu'il y ait de l'investissement en flux plaidé. Et bien sûr, le commerce est intéressant, il faut le développer, il faut, je pense, un circuit, il y a pas mal de concessionnaires موجودين وقاعدين يخدموا ويطوروا واحد اما زاد احنا لازمنا نخمموا زاد في المستقبل pour plus d'industrie. نقعد باقي على الفي بي صعيبه je suis tout à fait d'accord c'est pas la même مش كيما l'utilitaire اللي هي اما ما ننساوش ما عرفتش راهو اول ماركه دو فواتور vendu في تونس c'est Isuzu. Après les 6500 c'est le اللي هي مصنوعه في تونس اللي هي تعمل تود انتجراسيون يظهر لي في 47% نستطيع نربي هكا وعندنا توا بوسيبل ديكسبور او فير لو مارشي افريكان او عندنا الكوميزا اكسيتيرا معناتها ثم بوتنسيال دو ديفلوبمون اللي لازمنا زاد معناتها نقراوه ناخذوه بعين الاعتبار على المستوى معناتها لي زيكيليبر ماكرو اللي موجودين عندنا كيف تو ما نعرفش لي تو دانتيغي سي نورمال كيفاش تعرف تو دانتيغي باش نقصوا في الكونسوماسيون لازمنا راهو نقصوا في الكونسوماسيون اون بيريود دو كريز ما نجموش معناتها نتعاملوا اون بيريود دو كريز كيما كاين معناتها اون بيريود دو كروسونس ايكونوميك ما كان حتى مشكل
وشفتوا في 2011 شوفوا ستوك اون ديفيز اللي كان في تونس قداش وشوفوا قداش تم فلوس البنك سنترال ومن بعد بشويه بشويه تاكلوا هذوك. ما بيان سور سا رون ديفيسيل في الاخر الكل كي ما عادش ثم croissance وما عادش ثم ديفلوبمون اكسيتيرا شو اوبليجي دو برون دي ديسيزيون دولوروز. وهذيك اللي صار في 84 وما تحسنت الامور الا بعد 10 سنين براتيكمون. يعني جو بونس ما يحبش توصل 10 سنين باش مانيش بعد عليهم. براتيكمون تو 2019 تو معناتها باش ترجع الامور خاطر يفو ثم معناتها دي زيكيليبر ماكرو دي انديكاتور ماكرو اللي لازم يبداو منظمين. ما تنجمش تخدم بلاد افيك ان ديفيسيت بودجيتير اكثر من 5%. دونك علاش خدينا دي ديسيزيون صعاب في 2018 وين معناتها لي تاكس زادوا باش نطيحوا في ديفيسيت بودجيتير اللي طاح 4.9 في 2019 في 2018 سامحني. وفي 2019 اوبجيكتيف باش نعملوا 3.9 اللي هو بيان سور عنده دي كونسيكونس على لي تاكس وعلى الواحد وعنده دي كونسيكونس على الانفلاسيون. دونك سي هذوما معناتها اللي لازمنا نفهموا بعضنا باش نجموا نقدموا ولا فالور ترافاي والخدمه والفوسفات والانرجي وكل هذا كل اللي لازموا يرجع باش نجموا معناتها ودوتر لوفي دو كرواسونس اللي لازمنا نخدموا عليهم. حكايه قبيله على على معناتها الموبيليتي في الخدمه ولا هذا زاد فو كون ترافاي انصامبل ان شاء الله مع بعضنا. ما احنا سوي سور راهو كونت اون في معناتها سو برون ديسيزيون سو ني با هكا اون فو معناتها bloquer les sociétés pour ne pas vendre, voilà, pour ne pas gagner de l'argent, c'est pas du tout ça. Mais là, on a des impératifs macroéconomiques صعاب اللي لازمنا ما لازمش نخليو الامور تهرب منا كومبليتمون ولازمنا نحاولوا نتحكموا فيها. واحنا كي ثم ديسيزيون باش تخدم معناتها الناس المنظمه واحده ناخذوها. دونك الجماعه هذول يعرفوا دو كوا جو ان بارلي معناتها ناخذوها ونزيدوا نديروا خدينا. Voilà, donc bon courage pour la suite, bonne continuation. Merci.